السلام عليكم، كيف حالكم يا اخوان؟ ان شاء الله الكل بخير. طبعا اليوم الشرح مهم جدا وهو عن تأكيد الهوية. تمام، اليوم يعني بدك تأكد الهوية، ولكن انت اسمك على الفيسبوك بيختلف او مواليدك بتختلف، يلي حاطه مواليد هويتك بتختلف. تمام، طبعا اليوم انا جايب لكم شرح بسيط وسهل جدا. تمام، طبعا شوف، اول شي راح تيجي لهون، تمام، تجي بتاخذ تثبيت لل PixelLab. تمام، راح احط له تحديث. تمام، انا عم ثبته على كل حال. تمام، راح اجي هون، شوف راح تجي هون، تمام، راح تحط لها حفظ في التنزيلات. تمام، راح تخرج من هون، راح تجي تدخل لبرنامج مازن السوري. طبعا شوف، على فكرة يعني لما ما بيتثبت معك بهي الطريقة بتحط له مشاركة. تمام، بتجي تحط له على MT Manager. تمام، تحط له تحديث مباشر، راح بيفتح معك بشكل طبيعي جدا. تمام، هي مثل ما عم تشاهد عم بيفتح التطبيق. تمام، اي حط له فتح الغاء. تمام، شوف راح تجي بتضغط لهون، تمام، الثلاث نقاط. تمام، انت بتكون ماخذ المشروع حفظ. تمام، راح تضغط هون وتفتح مشروع. تمام، راح تجي هون، طبعا انا مجهزة. تمام، راح تجي تضغط هون على التليجرام. تمام، بتجي بتدور، تمام، بمشاريعك. طبعا انت راح يكون عندك مشروع واحد او حسب ما انت. شوف عندك هون هوية للفيسبوك مازن السوري. تمام، راح تدخل عليها الفتح والإضافة. حسنا، تمام، شوف الصورة جاهزة. تمام، انا حاط لك اسمك هون. تمام، راح تجي تدخل هون. تمام، راح تفك يلي بدك تعدل عليه. تمام، مثلا اسمك هون راح تحط مثلا على التعديل. تمام، اين اسم بدك اياه، مثلا مازن. تمام، انت راح ترتب مكانه كذا. تمام، راح ترتب مكانه او راح ترتب مكان الاسم بالطريقة اللي بدك اياها. تمام، طبعا هذا هو الشرح. ما تنسى تحط لايك للفيديو واعجاب وتنضم لقنواتي ليصلك كل جديد. تمام، والسلام عليكم ورحمة الله.